اللي راح راح، بس اللي جاي فينا نحسنه. ما رح نضل نبكي على الأطلال ونتفرج كل سنة لحتى يجي الحريق وياكل شقفة من قلوبنا. بدل هو ما يهجم، نحن اللي لازم نهجم هالمرة. حاجة بقى فرجي. الفرق التطوعية بكل سوريا هي لازم تكون مهمتكم الأساسية هلا. اي نعم، من كل سوريا، لأنه هي جبالنا وانتم رح تزورونا وتنبسطوا عنا. لذلك الكل معني، الجمعيات المدنية ومؤسسات الدولة. هويتنا البصرية هي جمال بلادنا، ومو صورة ملونة ما رح تنفعنا بشي. كله لازم يساعد ويدعم. أنا برا البلد وشو فيني ساعد ما رح قصر. هاي جبالنا ولا والله ما رح نفرط فيها.